عسلامة عسلامة حبوبات قلبي، ان شاء الله رمضانكم مبروك وينعاد عليكم بالخير والصحة والعافية. ان شاء الله يا رب يتقبل منا صيامنا وقيامنا يا رب، وان شاء الله يا رب ما يخرج رمضان الا ما نكونوا من المغفور عنهم والناجين من النار باذن الله. فاليوم اول نهار في رمضان، اليوم باش نشارك معاكم اخر تحضيرات عملتها لاستقبال الشهر الكريم اللي هي البارح. ديما الفيديوهات متاعي ديما نصورها كما البارح ومن غدوه نهبطها لكم. فاليوم ان شاء الله نصور لكم روتيني اول يوم في رمضان، غدوه ان شاء الله تلقاوها ان شاء الله في القناة. فلهنا اخر تحضيرات حضرتها اللي هما سلايط، كما تعرفوا ماذا بينا ديما يكونوا فريشكين، اما ساعات نحاولوا نعملوا حاجات باش يريحونا في الوقت، تنقص شوية المنفعة متاعها اما تعطينا شوية راحة وتعاوننا في رمضان، معناتها ما نقعدوش نطيبوا فيها. فلهنا عملت والحمص زاده bien sûr، نفخت رطل الحمص من الليل، ومن غدوه كيما شفتوا لهنا حطيته في الكوكوت. بالنسبة لل cocotte juste لهنا وريت فيسع فيسع كيفاش نستعملها، على خاطر فما شكون شريت منها ومازلت ما استعملتهاش حتى لتو، فهذاك علاش حبيت نوريها كيفاش تستعملها. وان شاء الله review باذن الله في القريب العاجل، مانيش ناسيتها. juste تحل هكا الفشفاشه هذيك للاخر، معناتها تخليها تتنفس وتنزل عليها من ال bouton الوسطانيه هذيك تتسكر، ومن بعد ترجع تعمرها وين تحب، معناتها تحطها فك الصيني متاع اللحم كان هي باش طيب اللحم، وكان كيف ما اني عملت الحمص تحطها في الوحدة الاولى هذيك اللي هي متاع الخضار. وحاجه اخرى، اني لهنا عملت الحمص ما تعملوهاش في الكوكوت الصغيرة، عملوه ديما في الكوكوت الكبيرة وخليوا معناتها نفس وين يتنفس، خاطر البقول تعمل هكا القشرة البيضة هذيك، الكشكوشه البيضة هذيك، الكشكوشه البيضة هذيك تطلع تنجم تسد الصفاره، فتنجم لا قدر الله تعمل لكم مشكلة كبيرة في ال cocotte، que ce soit في الكوكوت هذه ولا اي كوكوت اخرى. فديما ردوا بالكم، ديما خليوها متفاضية الكوكوت كي طيبوا فيها حاجات كيف من كيكة. ومن بعد لهنا عندي جزر وعندي قرع احمر، فهذي باش نعمل بهم سلطة ام كحورية. يعني الام كحورية نحط فيها القرع الاحمر، وهي في الاصل معناتها يعملوها كان بالجزر هكا هو. ماني ديما نحب نعزز النكهة، يعطيها كالحلاوه والبنه، وفي نفس الوقت يعطيها اكثر منفعه وما يبان الجملة معناتها المطعم نتاعو. وباش نحط الجزر يغلي في الكسكاس والقرع يفور الفوق، خاطر كانت تغليه automatiquement باش كله يمشي معناتها، وملحتهم bien sûr. ولهنا عندي سلطة مشوية، حضرت الخضرة متاعها غسلتها وكل. ولهنا اني سلطة راني خاطر ما ناكلوش الحار معايا الصغار وكل، ما نطيبش الحار. كي يبدا الفلفل حار ديما نحيلو هذاك العرق متاعو والبذور هذيك الحارة باش تنقص الحرورية متاعو. وخلطت شوية حلو معاه الفلفل هذاك المسكين، وكالعادة البصل والثوم والطماطم. entre-temps المكحوريه نتاعنا طابت. باش عندي لهنا هذيا الهراسه نتاع البطاطا باش نحاول نهرسها مليح مليح، مانيش باش نخبيها وهي معناتها وهي مقصوصة هكاكا، معناتها من غير ما نهرسها هكاكا، على خاطر من بعد تولي صعيبة انك تعملها بالطريقة هذيا. يلزمك تعملها وهي سخونة ومن بعد تخبيها في الحكة نتاعك، تحطها في ال congélateur ما يقلقش زاده. كهو اني الحقيقة مانيش نحطها في ال congélateur خاطر ماهيش كمية كبيرة، يمكن تاع مرتين، معناتها تقعد جمعه في الثلاجة ما يقلقش. وكي تجبدوها déjà من الفريجيدير تحطوها تكملوا المراحل الاخيرة نتاعها بطريقة عادية على الاخر، تحطوها في كاسرونه، تحطوا معاها الهريسه العربي، تحطوا معاها الزيت وتقليوها مليح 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 حتى لين الماء نتاعها يخرج. d'ailleurs انت كان باش تكنجلها ما باش تعمل ماء وكل، الماء هذاك automatiquement يتنحى وقت اللي انت تكمل المرحلة الاخيرة نتاع الطياب نتاعها. لونها راهو ياسر مزيانه، ما هنا في التصوير تظهر غامقه ما نعرفش علاش. المهم هذه المكحوريه كملتها وارتحت عليها. توا باش يطيب الحمص déjà خليته يبرد شوية، ومن بعد باش نحطه في ساشيات. بطريقة عادية زادة تحطوه في ال congélateur ما يصير له حتى شيء. ولهنا طيبته باش نربح وقت، خاطر كي باش نحط مثلا شوربة بالدجاج ولا حاجة ما تاخذش وقت. par contre كان نحطه معناتها مش طايب باش ياخذ برشا وقت في الطياب، فديما نحاول نطيبه قبل، معناتها ما نحبش نطيبه معناتها مع الشوربة ولا اللي هو. وراو الماء هذاك ما نخسروش. نهار اللي نطيب الحمص بالطريقة هذه نعمل لبلابي، معناتها الماء هذاك كيما شفتوا من الاول فوحته، حطيت فيه شوية كمون، حطيت فيه اسنان ثوم هكاكا، وحطيت فيه وريقه رند، معناتها الماء بطبيعته فاوح يجي لبلابي بنين برشا. من بعد بالطبيعة نزيدو نفوحوه بالكمون، بالهريسه العربي، بالملح والحاجات هذوكم الكل. حطيته في الساشيات متاعي، وقت اللي يبدا حاجتي نجبد منه، ما يقلقش جملة معناتها حتى كي يبدا مكنش. ولهنا خذيت السلطة مشوية بعد ما كملت الحمص وكملت ام كحوريه، باش نشويها على الغاز. نحط الشوايه هذيك تعاوني برشا الحقيقة، ونشوي الجرينات متاعي، نحاولش نحرقهم برشا باش يقعد فيهم لحمه وسلطة تجي بنينه، وفي نفس الوقت juste هكا باش نعطيهم اكل شوية كالشوي هذاك باش يعطيهم ريحه السلطة المشويه البنينه وكاهو. ومن بعد باش bien sûr زادا كيف نحيوهم فوق الغاز نحطوهم في حكه ولا في sachet ولا في اللي تحب انتي باش يعرقوا كيكا ومن بعد يتقشروا بكل سهولة. في المرحلة الاخرى باش ناخذ نقشرهم الخضرة متاعي الكل. هنا ما كملتش معاكم الكل على خاطر déjà عندي فيديو مفصل كيفاش نعملوا سلطة مشوية فيه les détails الكل، فلهنا خذيت لكم مقتطفات باش ما نطولش عليكم الفيديو وكهو. من بعد خديت زوز حكك باش نعملهم زاد على مرتين، معناتها الام على مرتين وهذه على مرتين. ف شطر باش نحطو في ال congélateur وشطر باش نحطو في الفريجيدير من اللوطة وقت اللي حاجتي نستعملو. لهنا خديت الفلفل قسمته على اثنين، الطماطم حطيت تقريبا كل حكة فيها كعبة وشطر على خاطر ما هزتليش الحكة، ماذا بيا ديما نعملها بزايد يعني طماطم باش تبرد هكا الحرورية متاع الفلفل وتعجبني كي تبدا لونها هكاكا مستحمر. والبصل زادا كيف كيف، عندي لهنا البصل الاحمر هذاك وعندي البصل الربعي، فباش ما نحيلش معناتها قسمت كل واحد على اثنين وحطيت في كل حكة شطر راس بصل. وكهو الحكيكات متاعنا حضروا. هاكا déjà ارتحت مرة من سلايط تقريبا لمدة جمعة، نهار مكحورية نهار سلطة مشوية، 4 أيام déjà نتصور يقعد منهم معناتها خاطر كمية ما شاء الله فهمتوا. كهو هذي هما التحضيرات الأساسية اللي عملتهم للسلايط والحمص، هذوما أساسيين وتنجموا تعملوهم حتى كل جمعة وكل. ولهنا عندي نسيت ما قلتلكمش راس الثوم هذاك زاد حطيته شويته كامل ومن بعد فصصته، حطيت شطر في الحكة اللي منا وشطر في الحكة اللي منا. وتو باش نوريكم تحضيرات اخرى عملتها اما من قبل، هذوما عملتهم عندي مديدة كبيرة، juste حبيت نوريهم لكم باش اللي ما عملهمش وكان ناسيهم ولا مش متشجع هاكا يلقاهم. باهي البنات، ومن الحاجات الاخرى زادا اللي حضرتها، bon مش كان رمضان خاطر خذيت قرار كيف ما قلت لكم باش نبدل معناتها ال mode de vie الحقيقة نتاع ربي. ف من اول الحاجات اللي نحب ندخلهم في النظام الغذائي هو القمح والشعير. donc القمح والشعير هذوما يلزمهم يكونوا اساسيين normalement عندي في الدار. عاود الفرينة هذيك البيضة بفرينه القمح حقيقة معناتها، ونشوفها شنو تعطي، نجرب معكم ونشوفها شنو تعطي حتى في les cakes، في الميفان، في الحاجات هذوكم نولي نعملهم بالقمح الصلب هذايا. باهي، شنو عملت لهم؟ تغسلوه وتحطوه في الشمس يشيح normalement في نهار، وكان الدنيا ماهيش شمس تاخذوا هكا منشفة منديه وتحطوهم هكا تمسحوهم بالكعبه، معناتها بالحفنه تحطوا هكا تمسحوهم تنحيو منهم الغبرة وتحطوهم يشيحوا لاخر العشية وكهو، تنحيو منهم الحجر كيف هذاك الزايد الكل. de préférence تاخذوا قمح نظيف معناتها. يعني خذيت الطاسه اللي هي الطاسه هذيك اللي عبيوها ب 5500. باهي، هذا شعير الحقيقة بعثته قبل للرحاي مع راجلي ما فهموش، يعني نحبوا فارينه، فهو عمله له تشيش، هذاك هو الشعير اللي يعملوا به الشربه. فباش نرجع نكمل نرحيه. فاش نستعملوا هذه الاكثرية؟ في. تلبينة. تلبينة من الحاجات اللي اكتشفتها وقت اللي كنت مريضة، كانت نفسيتي زفت حاشاكم، واظبت على التلبينة. مازال عندي شوية حطيتهم في حكة نوريكم الشكل نتاعو، كان ما وريتكمش من بعد ما نرحيه معناتها نحاول نوريكم. اما هاو الشكل نتاعو كيفاش يولي فرينة، هاو يطيب كيما الكريمة، يطيب كيما الكريمة. Bon، البنة ماهوش شكل parfait، تزيدوا معاه عسل، فاكهة، تمر، اللي تحبوا نتوما، وتاكلوه، يهدي النفسية وينحي هاك الحزن والحاجات هذوك. الحقيقة منصوح به، في حديث نبوي، فجربته ومشي معايا، فهذاك علاش نحب نرحي ال quantité هذه الكل ونستعملها كيف كيف في بلاصة الفرينة البيضاء. نحاول maximum possible باش نقص منها. وهذه نتاع العادة الدرع. الدرع ماذا بكم تاخذوا البلدي، البلدي اللي هو هذايا يبدا اسمر، خاطر الاخر الافتح وهو ارخص normalement شويه، ماهوش باهي هذاك، ما فيش حتى مطعم، ما فيش مطعم، bon فيه المطعم نتاع الدرع اما مش بنين كيما هذايا. فهذاك علاش ننصحكم بالبلدي، خذوا البلدي هذايا اللي يظهر لي الكيلو نتاعو ب7000 عند الزيات اللي في بوحسينة، خذيت من عنده، يظهر لي 7000، 7500، اما normalement في السوق وكل تلقاوها اغلى شوي. هكا هذوما هما باش نبعثهم توا للرحاة ولا peut-être نمشي يعني. هذا يترحى كيما الفرينة بالضبط، ديما احرصوا عليه، قولوا له، خاطر هو عنده standard باش يجي تشي surtout توا في وقت رمضان، اما نتوما حرصوا عليه، قولوا له نحبوه مرحي بالقدا. وكهو، هذوما هما الحاجات الاخرين زاد اللي ننصحكم بهم. Peut-être خاطر راني ما هزيتش مع بعضهم الفاح والبسيسه، وهذه كل واحدة عملتها وحدها باش هكاك ما نضغطش روحي في نهار واحد، فنحاول نلصق لكم فيديوهات مع بعضهم، sinon باش يجيكم كل فيديو مع روتين ولا ما نعرفش. المهم يعني هاني قاعدة نصور اول باول باش ما نضيعش الحاجات، راني نعمل في برشا حاجات ما كي ما نصورهمش يمشوا على رواحهم. هذوما هما الحاجات. وحاجه اخرى حبيت نقولها لكم على الحكاية هذه، الوصلة نتاع الشامية راهم يستحفظوا بالحاجات هذوما خير برشا من الحكوك اللي ناخذوا فيهم، معناتها من ال grandes surfaces ولا من نتاع البلاستيك ولا اللي هو راهم ما همش باهيين. عندك هذوما، عندك نتاع الحلو هذوما. يعني déjà هاني حاطه فيه البسيسه، déjà هاي وفات، باش نعاود نعمل. Normalement صورت معاكم الفيديو. هذوما الحكوك هذوما نتاع الحلو وكل يبداو. ها البسيسه اللي رحيتها presque وفات. Donc هذوما هما الحاجات اللي توا باش نحرص عليهم، البسايس، الدرع، القمح، الحاجات هذوما الكل، فنحاول نحرص عليهم maximum possible في النظام الغذائي نتاعي، وان شاء الله ان شاء الله يا ربي نواظب. Donc هذوما راهم باهيين، ومنين ناخذوا فيهم اني وامي؟ من عند العطار، بعد ما توفى حكة الشامية كي يبيعها بالفلوس، يضر لي بدينار، حاجة كيف من هكا. فراهم باهيين يستحفظوا باش ما تسوسش، ما تدخلهاش الفرطط والحاجات هذو الكل. وديما اعملوا ب quantité صغيره، ما تكثروش، خاطر تقعد لكم، فما risque انها تفسد اكثر. فاني هكا طاسه وكهو، طاسه طاسه، هذايا كيلو ونص في ساعة يوفات. Déjà هاكم شفتوا البسيسه، عملت quantité، هاي وفات. تو نعاود، ما كي تبدا شوية ما تبخلش عليها، وكيف كيف ما تفسد لكش، ما فماش risque باش تفسد. هو كالعادة سلطة الشاميه، الفاح. الفاح راني نعمل، ما عمري ما شريت من العرس، ما عمري ما شريت التبل والكرويه والكركم، هو عمري ما شريت هذوما زوز من برا. كيف كيف الكمون، الكروية، الحاجات هذوكم عندي الرحايا نرحيهم في الدار اول باول، surtout الكمون والكليل والزعتر، الحاجات هذوكم déjà ما نسحقهمش ب quantité كيما تابل كروية يوميا والكركم نستعملوهم. هذوما نعملهم هكا من رمضان لرمضان presque. Déjà عملناو شاركت معاكم عملناو، ما ناخذهمش من برا خاطر فيهم برشا غشه، مطعمهم ما يجيش فيه حتى طرف. فهوكا نعمل في الدار الفاح نتاعي. كيف كيف الكركم ناخذو كعب، هما ال quantité تشدني normalement عام كامل. كيف كيف الكركم يشد برشا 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 برشا. هذوما باش نهز نرحيهم، وهذايا باش نفرغو في حكه باللار déjà، والفاح déjà نحط منه. هكا باش نحطو هكا بالدار باش يشد المطعم نتاعو ويقعد. وهذا هو البنات. نحبكم برشا برشا من قلبي من داخل، بوسه كبيرة لكم، بالسلامه.